يا صباح الخيرات أو مساء البركات عليكم في كل زمان وفي كل مكان. خلينا نبتدي حدوتة مشاعرية جديدة النهاردة، وحدوتة النهاردة حدوتة مشاعر ذكورية. وخلينا نتكلم النهاردة عن ذكر فقد الأمان العاطفي مع أمه. يعني إيه فقد الأمان العاطفي؟ يعني الأم موجودة بتحضن أحيانا كمكافأة، مش حضن لا مشروط، لكن كمكافأة لحاجة هي رسمتها له، لشرط هي حطاه. لكن مش هي دي النقطة كمان لوحدها، في نقطة تانية الأم اتعاملت فيها خلت الابن بسببها فقد الأمان العاطفي معاها، اللي هي ايه؟ هو راسم في مخيلته رد فعل معين منها، فهي عملت حاجة تانية خالص مناقضة لرد الفعل ده. بمعنى ايه؟ مثلا الابن راجع من المدرسة فرحان إنه جاب 8.5 من 10. يا ماما أنا مبسوط، أنا فرحان، أنا جايب جيد جدا. جيد جدا إيه؟ أنت أصلا ما تسويش حاجة. 1.5 دول راحوا فين؟ واللي جاب 10 أحسن منك ليه؟ فاتقلبت هنا فرحته لعقاب، لجريمة. عشان 1.5 لغت قيمته تماما كبني آدم على وجه الأرض. طبعا تنبيه للأم، خافي وحبي ابنك زي ما انت عايزة، لكن ما تلغيش قيمته كبني آدم في الحياة. ربنا خلقه بني آدم، مش ده اللي هيديله القيمة. عزيزي قيمته أصلا اللي ربنا جايبه بيها. واحنا عارفين كويس قوي ان الأمهات بتعمل ده من باب المحبة والخوف على الأبناء، لكن اللي تسجل عند الطفل حاجة تانية خالص. اللي تسجل عنده خيانة. فرحتي انتي طعنتيني في عز فرحتي، انتي كسرتيني ورفضتيني، انتي خنتي الفرحة اللي كانت عليا وقتلتيني، انتي غدرتي بيا. ده اللي تسجل عند الطفل، ان هو اترفض، اتخان، اتغدر بيه، تم التلاعب بيه، حاسس ان هو ولا حاجة. الاشخاص دي بيبقوا شخصيات ناجحة جدا جدا في شغلها، ناس طموحة لأقصى حدود، ويكاد يكون طموحهم ملهوش سقف، لأن هو طول الوقت عايز يثبت قيمة، وغالبا مراكز عليا كمان. ده احنا بنتكلم عن الأشخاص السوية، إذا ما تحولش الموضوع للناحية التانية وبقى شخص غير سوي. احنا بنتكلم دايما في الاتجاه الطبيعي. فطالما هو في الاتجاه الطبيعي هيكون شخص ناجح طموح، لكن عمره ما هيحس ان هو ناجح. طول الوقت في حاجة جواه كسراه، وطول الوقت خايف من العلاقات، خايف. ويوم ما بياخد قرار بعلاقة وارتباط بيبقى دور الجلاد، بيقوم بدور الجلاد اللي طول الوقت بيمسك على شريكه غلطات، على شريكته غلطات. طول الوقت بيكسر في شريكته، طول الوقت عايز يتحكم فيها عشان يثبت لنفسه ان هو موجود، ان هو قوي قادر. فدايما بيختار الشخصيات الناجحة ويكسرها.
الشخصيات اللي ليها بريق عشان يطفي بريقها، عشان يحط التاتش بتاعته عليها، عشان يثبت لنفسه ان هو موجود. فأول ما الطرف التاني يبتدي ياخد موقف ان لأ مش هسيبك تحط التاتش عليا، مش هستسلم لتحكماتك، على طول بيسميه ان هو خانه وغدر بيه. فدايما عنده العلاقات شغالة في المنطقة دي، غدر وخيانة. هو هنا ما يقصدش خالص بالخيانة دخول أطراف، دخول طرف تالت أو خيانة جسدية، لا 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 لا. هو مجرد إنه خرج من تحت سيطرته، من تحت تحكمه، هو بالنسبة له خيانة. هو طالما اداله رد الفعل المخالف للخريطة بتاعته، هو خاين. هو شخص غير قابل للفكر الآخر. هو عنده فكرة متمسك بيها مش هتتكسر، هيسمعك من هنا للصبح، لكن عمره ما هيغير فكرته ولا كأنه سمعك أصلا. أي فكر يخالفه بالنسبة له خيانة. ما عندهوش ثقافة الحرية، لأنه هو معاش حر، ما يعرفش عنها حاجة، ما تقبلش بفرحته رغم فرق الدرجات. فبالتالي هو كمان ما بيقبلش الناس. مش مبرر طبعا، لكن هي هنا المأساة، هو هنا الاضطراب. بص على حياتك، لو شفت ان انت عندك الاضطراب ده، انا في انتظارك في جلسة خاصة، وللجلسات الخاصة كلموني على الخاص. دمتم بخير.